السلام عليكم. cliente السبر السلطان فيرزاتشي لقات اقبال من ال client المغربي وال client الاجنبي وال client العربي، اللي عجبات كلشي في ال dressage ديالها، في le tissu، في le dessin ديالها، وفي السلسلة والزخرفه و le dessin فيرزاتشي. اما الالوان اللي جاونا هاد المرة خيال، وغنبداو لكم باول لون اللي كان عليه اقبال، اللي هو عبارة عن خريشفي بال bronze. Le travail في la gamme brocart brodé royal، le dessin رومي traditionnel classe. بغيتي تخدمي على الطول، بغيتي تخدمي على العرض، كيكون عندك le choix. وحتى لا بغيتي تخدمي brocart brodé carré، قلب لنا بالعكس، الله يجازيك بالخير. la touche ديالو طيحه، اما le dessin مخدوم ديال بصح مفيني. غتمتعوا معايا مبرد بحال لابسه la clim، la touche خلاص، le dessin مندويش والجماليه حتى في الخلفيه. وغنمشيو لكم تاني لون اللي عمرو ما كان، عبارة عن beige bronze، لون اقل ما يقال عليه فاخر، انيق، حلو في الشوفه، في la touche، من الالوان اللي كيكونوا قلال. خليني من الالوان اللي تلقاهم في حاجة normale، لون اللي كيكون غير في la gamme luxe، لون اللي تدخل به العرس كوني باليقين، واخا تكون لابسه المراة 60,000 درهم ديال التكشيطه غتحرقي لها الصوره. اول حاجة في اللون، ثاني حاجة في الشكل، وعا باش la touche انسان كيبعد وكيسهل عليك فيرزاتشي تخدمي ton sur ton. الزخرفه، ال carré، le dessin مسلسل، اللون، la touche، خدمي بالطول، خدمي بالعرض، وكذلك كيهنيك في le dessin ديالو. سيل 100%. تشوف، الله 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 الله، هادي خاصك الله تشوف، هادي مع تلبسيها وغديريها في شي كادر بزاج وغتبقاي تمتعي، فيما تكوني مقلقة شوفي غترتاحي. غنجيك لهاد المرة خدمت ال noir وزدتك l'argenté وال doré، خدمت لك لون رئيسي وثلاثة الالوان، جوج الوان رئيسية في الصقلي. l'accessoire gold هو معاك، l'accessoire نقره هو معاك. وانت واش معانا ولا ماشي معانا اولا مع غانا؟ زيد جات في واحد la touche، عندك الأحقية تخدمي في جوج الوان، وغيتأكد علينا هاد المرة رومي 100% بكل المقاييس، بكل المعايير. تمتع معايا في الزخرفة وفي le dessin المسلسل وفي الفيرزاتشي وبالطول وبالعرض، دخلي ليا في بنادم. سرحونا على الطول اخويا ابراهيم. اتينا اليوم غتكون الوتيره طالعه، اللهم بارك، في الفيرزاتشي، الله الله الله، وفي الاسود سيد الالوان للجمال عنوان. وغنمشيو لكم ال corail، عبارة حتى le silk corail orange و le silk argenté، لون ديال التشقشيق، هذا اللون ديال اراكي من بعيد، لون ديال بلا ما تجلسي وتهزي يديك هو غيرفعها. فيرزاتشي l'avantage اللي فيه كيجي spécial وكيمشي spécial، دغيا كيسالي، وما بين حقبة وحقبه لا تبالي، غتلبسي وانتي مهنيات البال. voilà الله، وارا ليا عاوتاني شوفه جديدة وخدمه جديدة وهايد جديد وشوفه جديده، اللهم بارك. زيد عاوتاني غنمشيو لكم la base turquoise، le travail bronze، طيح اكثر من نايض والواقف fatigué، والشوفه ثابتة بحال غيشدو درون وغيفيكسيوها غير عليك. كوني باليقين، الدخلة ديال العروسة غيشدوها معاك، الخرجه ديال العروسة غيشدوها معاك، table d'honneur غيعيطوا لك تزيني لهم la table d'honneur. ما يمكنش وحده لابسه لبسه مشحلفه وتمشي، لا محشوم. اياه اياه، turquoise بال bronze، جمالية اخرى وشوفه اخرى و la touche اخرى من كل فنان طرب. لون غينسيك في لون، والثابته غتكون في العيون. زيد لون رئيسي le beige doré، جوج الالوان لا داعي للكلام، باينين ومعروفين وعندهم قيمتهم وعندهم لبستهم في اللباس التقليدي المغربي وغير اللباس التقليدي المغربي، الوان اللي باينين. زيد والله حتى من باش نسرحوا لكم هادشي وتشوفوا كل واحدة على حده كياخذ لنا الوقت والجهد، ولكن عذابكم راح واللي تقالت عليكم خفافت عليا. اياه السي ابراهيم. زيد l'avantage ديال ال beige doré كيعطيك الاحقيه تخدمي باي لون عجبك وتزيدي فيه اي لون عجبك وديريه حتى في اي لون عجبك من تحت، vert royal، bleu roi، grenat، rouge، اللي بغيتي كتمشي معاه. وغنمشيو عاوتاني خضر ملكي، خضر ملكي خدمناه ton sur ton. اياه سير السي ابراهيم وسرحوا لنا على الطول الله يحفظك بعجاله، حيت باقي عندنا لوينات تبارك الله. خص ال client ما يعياش نفس الشوفه. الله يجازيك بالخير. سير السي ابراهيم. L'avantage البروكا brodé او مريح في اللبسه، وحتى اياه كيخلينيش نكمل هضرتي. اياه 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 اياه. زيد وغنمشيو لكم الفيرزيتي. صرحوا الفيرزيتي، يا سلام. الفيرزيتي خدمناه ب l'argenté وال doré كذلك، ومثال كيعطيك الاحقيه انك ديري فيه اللي بغيتي في l'accessoire. زيد السي ابراهيم. اياه، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. تمتعي ومتعي وعيط. رجع واحد شويه، الله، حبس. اياه، finition ديال الالوان والخدمة و les dessins zéro غلط. زيد، هذا عبارة عن blanc crémé حليب. هذا ما غنسرحوش لانه باين، غنسرحو لكم بحال هكا باش تشوفوه. Voilà، بلاش بلاش بلاش، صافي صافي، voilà. زيد وغنمشيو لل turquoise. Turquoise وخدمناه ب l'argenté وال doré. سرحو بوحدو باش يبان. Voilà، راه تحتني مع الباج باين. Voilà، turquoise عاوتاني جا حلو في la doublure. غنخيروك ما بين turquoise و blanc cassé. سير، وغنمشيو للقصيبي، غنسرحو كامل carrément القصيبي والخدمة بال doré. صراحة ما كاينش شي لون غيتعب، غير هو حاولي تخدمي couleur spéciale، عزلي على راحتك ولكن بعجاله، السلعة محدوده. سير السي ابراهيم. Et voilà، هنا كيكون عندنا قصبي. Et voilà، عبارة عن قصبي، اللهم بارك. زيد موطارد. موطارد لون جديد كنا خدمنا في واحد l'arrivage الاولى ديالو، لو بقيتو عاقلين معايا، وسهلة وعاودنا رجعناه. يا سي ابراهيم الله يرضي عليه. موطارد شوفه جديدة و gamme جديدة وهضره اخرى عاوتاني، اللهم بارك، تبارك الله ما شاء الله. سير، وغنمشيو لاخر لون. سرحه بوحدو كافي باش يبان الناس على doublure ديالو الباج باش يمشي معنا le silk. Voilà، هنا كنعطيوك السلسلة ب l'argenté والزخرفه بال doré، وكنعطيوك من كل فنان طرح، zéro غلط، finition و zéro تشنيفه. مرحبا.